Bismillahirrahmanirrahim. Alors, on continue le cours sur la configuration électronique. Alors, dans le cours précédent, on a fait comment on fait la configuration électronique, comment on va déterminer la période et le groupe. Alors, aujourd'hui, je vais parler sur les exceptions du tableau périodique. Alors, les exceptions, c'est l'istitna'at, d'accord, les كاينين في الطابلو périodique. Alors, istitna'at اللي كاينين في الطابلو périodique كاين غير زوج استثناءات. كاين استثناء اللي موجود في le groupe M6B, d'accord, ou le groupe MB. معناتها كي نقول le groupe 6B معناتها tous les éléments qui se trouvent dans la même colonne. معناتها كاع في نفس العمود كامل هذوك لي زيليمون كامل راح تطبق عليهم هاد ليكسيبسيون ولا هاد سكون ابل استثناء. الوغ لو جروب 6 بي راح نشوفوا يبدا بلو كروم 24 معناتها تو لي زيليمون اللي تحت لو كروم 24 موليبدين 42 اكسيتيرا كامل هاد لي زيليمون راح يطبق عليهم هاد الاستثناء. الوغ اول حاجه باش نهضروا على الاستثناء سي كوا راح ندير لا كونفيغوراسيون الكترونيك دو كروم 24. الوغ عندي 24 الكترون راح نوزعها دونك ان اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2 3D4, d'accord. Alors, أول حاجة راح on va déterminer la couche de valence تاعنا. Donc, أكبر عدد كمي. Donc, نشوف هنا في la configuration c'est 4. Donc, tout ça, c'est ma couche de valence, الطبقة الخارجية. Ou bien ce qu'on appelle la couche externe ou bien la couche périphérique. Alors, هاد la couche périphérique تاعي فيها 4S2 3D4. Alors, كون ندير تمثيل باللي كاس كونتيك. Alors, S, donc عندنا une case وحدة. دي عندنا 5 تاع لي كاز. الوغ كي ندير التوزيع تاع الالكترونات في ال 4 اس عندنا 2 الكترون دونك افيك 2 سبين ديفيرون وفي ال 3 دي عندنا 4 الكترونات دونك 1 2 3 و 4 داكور. الوغ اون ريمارك هنايا باللي هنايا عندي استثناء انه نقدر ندي هذا الالكترون الثاني اللي راه موجود في الاس راح نديه ونحطه في لوربيتال دي وتصبح لا كونفيغوراسيون جديده تاعي 4s1 صباح عندي في ال 4s الكترون واحد فقط داكوغ 4s1 وفي الدي كان عندنا 4 صبحوا عندي 5 الكترونات في الدي. هنايا كي ملات الدي ب5 الكترونات هاد لا كونفيغوراسيون سميوها دومي ساتوري او بيان سيمي ساتوري. هاد لا كونفيغوراسيون الي بلو ستابل دونك 3d5 هادي اكثر استقرار من 3d4 داكوغ. دونك كي نزيد الكترون يصبحوا هنا كامل الخانات فيهم الكترون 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 يصبحوا اكثر استقرار. الوغ واش نديرو ندو هذاك الالكترون اللي موجود في الاس ونحطوه في الدي ويصبح عندي 5 الكترونات في الدي. دونك لا كونفيغوراسيون ستابل تاعنا هنايا سي 4s1 3d5. دونك نتوما في اذا كان عطاكم لا كونفيغوراسيون تاع هاد لي زيليمون اللي موجودين في هذا لو جروب 6 بي راح تكتبوا لا كونفيغوراسيون تاعكم نورمال ومن بعد تحت لا كوش دو فالونس عاودوا ديروا لا فليش تاعكم باللي دينا ان الكترون من الاس وحطيناه في الدي وصبحت لا كونفيغوراسيون تاعي 4s1 3d5. هاد لا كونفيغوراسيون نسميها اون كونفيغوراسيون بلو ستابل داكوغ لانه صبحت دي كامل فيهم الكترون الكترون صبحت اكثر استقرار من الذره كيكون عندي دي فيه فقط 4. الوغ هنا لا بيريود قلنا كي نشوف اكبر عدد كمي هو اللي راح به نحدد الطبقه الخارجيه تاعي. اكبر عدد كمي هنا 4 قلنا هو لا بيريود دونك لا بيريود 4 دونك راح تشوفوا بلي الكروم ينتمي لا لين نيميرو 4 اي لو جروب هنايا تاعنا تاع لو كروم راح نجمع مجموع عدد الالكترونات في الطبقه الخارجيه 2 بلس 4 6 ولا هنايا 1 بلس 5 6 سي لا ميم شوز داكوغ. دونك 6 دونك هنا 6 نكتبها اون شيفر رومان والطبقه الخارجيه تاعي تنتهي بالاوربيتال دي دونك سي لو جروب 6 بي. دونك هذا بالنسبه للكروم جي دي دونك الكروم موجود في لو جروب 6 بي. هذا القاعده هذه تاع سيمي ساتوري تنطبق على كل لي زيليمون اللي موجودين في لو جروب 6 بي معناتها كل الذرات اللي موجودين في العمود اللي موجود فيه الكروم اللي هو العمود 6 بي هادو كامل تنطبق عليهم هذه. دونك يطيح لكم اي ذره من هذا العمود راح ديروا لا ميم كونفيغوراسيون هذه بوركوا باسكو لي بلو ستابل. الوغ الاستثناء الثاني في الطابلو بيريوديك سي لو جروب ام بي داكوغ. الوغ لو جروب ام بي هادو سكون ابل لي ميتaux نوبل اللي واش فيهم لو كويفر لارجون اي لور النحاس ذهب وفضه داكوغ. الوغ هنايا انا واش ديت خيرت ما حبيتش ندي النحاس والارجون ديت لكم ديريكتومون لور داكوغ ا يو 79. الوغ عندي 79 الكترون راح نوزعها دونك 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2 دونك راني نتبع في لا ريغل دو ستابيليتي دو كليشوفسكي 3 دي 10 4 بي 6 5 اس 2 4 دي 10 5 بي 6 ما كفانيش المكان باش نكمل 6 اس 2 4 اف 14 5 دي 9. الوغ نجي الان نحدد الطبقه الخارجيه تاعي
الطبقه الخارجيه تاعي دونك نشوف هنايا عندي النومبر كونتيك برينسيبال عندنا 1 2 3 4 5 ونشوف 6 هنايا دونك اكبر عدد كمي هو 6 يبدا في 6 اس دونك تو سا سي ما كوش دو فالونس معناتها 6 اس 2 4 اف 14 5 دي 9 هي الطبقه الخارجيه تاعي داكور. الوغ هنايا لا ميم شوز هنا عندي استثناء نشوف باللي دي عندي 9 الكترونات كون نزيد واحد يولو دي 10 ويصبح الدي تاعنا مملوء ساتوري داكور. الوغ كيسكون في هنايا راح نجيبو الكترون هنايا كاين اللي يقول لك جو بو بروندر ان الكترون من الاف اذا ديت الكترون من الاف او ماكسيموم تحمل 14 الكترون كون نقلعوا من الاف الكترون واحد ونعطيوه للدي يصبح الاف تاعي مفتوح 13 الكترون ثاني سي با ستابل دونك كاسكون في نروحوا ديريكتومون من 6 اس. الوغ 6 اس لا ميم شوز كيما هنا في الكرون فيها 2 الكترون نحيو ان الكترون ونمدوه للدي ويصبح عندي 5 دي 10 دونك لا كونفيغوراسيون نتوما تحت تعاودوا تكتبوا 6 اس 1 4 اف 14 5 دي 10 d'accord. Donc la configuration c'est une configuration qui est stable d'accord. Donc elle est plus stable que la configuration اللي كانت عندنا من قبل كي تبعنا la règle de Kleshowski d'accord. Alors là si on veut déterminer la période قلنا c'est le plus grand nombre quantique اللي وصلنا له c'est le 6 donc la période c'est 6. الان لو جروب قلنا المجموع سي مجموع الالكترونات في الطبقه الخارجيه. الوغ هنا نشوف الطبقه الخارجيه عندنا F14 كيكون F14 مملوء دونك اون برون با عدد الالكترونات تاعه. لا ميم شوز بور دي كيكون مملوء عندنا 10 الكترونات او ماكسيموم ما نديوش الالكترونات تاعه دونك لو F14 دي 10 ما نديوش الالكترونات تاعهم يبقى لي فقط الكترون اللي موجود في 6 اس دونك عندي الكترون واحد فقط دونك لو جروب سي 1 d'accord. Alors la couche de valence elle se termine par l'orbital D donc نسميوه le groupe 1B. Alors هنا الاستثناء تاعنا كل الذرات ولا chaque atome qui appartient à ce groupe 1B اوتوماتيكمون راح تنطبق عليهم هذا الاستثناء. alors قلت لكم في هذا الجروب 1B واش عندنا لو كويفر لارجون اي لور داكور نحاس ذهب وفضه دونك اللي هما نسميوهم لي ميتال نوبل عباره عن معادن النفيسه كما نقولوا بالعربيه داكور. دونك هنايا دائما راح نشوفوا بلي عندكم دي 9 داكور دونك ندوا الالكترون دائما من الاس داكور ونملؤوا دي يصبح دي 10 داكور دونك يصبح ساتوري ويبقى لنا الاس يبقى فيه الكترون واحد داكور. دونك هادو هما الاستثناءات اللي موجودين في الطابلو بيريوديك. دونك عندكم جو ريبيت سي لو جروب 6 بي اللي موجود فيه لو كروم دونك كل الذرات اللي موجودين في هذا العمود ينطبق عليهم الاستثناء تاع دومي ساتوري نصف ممتلئه معناتها دي 5 داكور دونك ندو ان الكترون نتسلفوه من الاس ونعطيوه للدي يصبح دي 5 دونك دومي ساتوري الي بلو ستابل دونك اكثر استقرار. والاستثناء الثاني هو لو جروب 1 بي اللي راح تلقاو فيه دي 9 دونك نتسلفوا ان الكترون من الاس ويصبح عندي الاس فيه الكترون واحد ودي 10 دونك الي ساتوري الي بلو ستابل. دونك هادو هما الاستثناءات اللي موجودين في لو طابلو بيريوديك.